لو حبينا نضيف تأثير صوت على مقطع فيديو، مثلا انه هون سيارات، فبدنا نحط صوت سيارة، فبنروح من اوديو عندي اللي هي الافكتس، يا اما بكون عارفة في اي مكان موجود اللي انا محتاجة الصوت. اذا مش عارفة انا وين موجود فبروح بدور عليه، مثلا بكتب كار وبعمل سيرش، بيطلع لي كل الاشياء اللي بتكون للكار. مثلا هذا الصوت اذا عجبني اوكي بعمل علامة الزائد، بصير موجود عندي على المقطع.